اجتماع مذهل في اللغة العربية، فقد اجتمعت 4 كلمات من نفس الحروف في اللغة العربية على موضوع واحد، والعجيب أن هذه الكلمات تألفت من 3 أحرف، وهي عين وسين ولام: عسل، لسع، سعل، سلع. هذه الكلمات هي عسل النحل، ولسع النحل، والعسل علاج لمن سعل، والعسل أيضا من أجود أنواع السلع.